محمد أيمن، هيد اوف بروجكت تيم في اناكت سي اس تي سنة 2013 2014. ايه البروجكت اللي انت عملته؟ بروجكت سي اتش 4 كان عبارة عن يونت بتخرج غاز الميثين من روث الحيوانات، من الفضلات بتاعة الحيوانات وبتاعة الخضار. كنا بنستخدمه بدل الغاز الطبيعي في البيوت للناس اللي محتاجة عندها مشاكل في الغاز ومحتاجة يعني طريقة تدخل بيها غاز أو تستخدم بيها غاز طبيعي غير الأنابيب وغير المشاكل بتاعة الأنابيب والسوق السوداء والفلوس والكلام ده كله. كنا عادي بنعمل برين ستورمينج في زي أي تيم بيعمل برين ستورمينج، قاعدين في ميتنج نطلع أفكار عشان نشوف إيه الحاجة اللي نقدر نساعد بيها الناس أو نوصل بيها لعدد من الناس كويس. فطلعت الفكرة إن إحنا نطلع غاز الميثين من الفضلات بتاعة الحيوانات. يونت كنا قرينا عنها على النت كده بسرعة، كانت اتعملت في البرازيل فعملناها. عملنا ريسيرش عليها لغايه لما وصلنا ازاي نقدر نعملها، لغايه لما عملنا اليونت. وصلنا الاول لكذا شركه ان احنا نقدر نحاول تعمل لنا هي اليونت، بس ما او نساعدهم في عمل اليونت. بس ناس كتير قوي قفلت سكه في وشنا لغايه لما قدرنا عن طريق بقى معارف وعن طريق ان احنا نوصل للناس وعن طريق كل واحد في التيم كان بيدور بطريقته، ان احنا وصلنا للمهندس يعرف كذا قرية فيها مشاكل في الغاز. قدرنا منه ان احنا نوصل لناس في الفيوم في قرية فانوس تبع مركز طمية، ان احنا نعمل يونت للراجل هناك محتاج عنده مشاكل في الغاز. كان بيدفع حوالي فلوس كتير قوي في الغاز، كان حوالي 200 جنيه في الشهر. انابيب بقى وسوق سودا، هم طبعا بيتعاملوا معاملة غير اللي هنا خالص. فلما قعدنا وفكرنا عرفنا ان احنا قدرنا نوصل للمهندس وعملنا اليونت معاه. هو اللي طبعا عمل الناحيه الهندسيه، هو اللي عملها، انما يعني التنفيذ كله كنا احنا اللي عاملينه. هو كان يعني حته الرسم الهندسي بتاع اليونت، ايه المفروض يحصل، تبقى فين مكانها، طبعا كان هو اللي بيحدده، انما كتنفيذ كله احنا كنا اللي بنعمله. بس وقدرنا ان احنا نعمل للراجل اليونت. الامباكت، الراجل كان بيدفع بقول لك حوالي 200 جنيه في الشهر غاز، وكان بالاضافه للسماد. يعني هو كان بيجيب سماد عشان يزرع على الارض بتاعته. اليونت بتطلع بعد فتره معينه، يعني حوالي بتحط الروث بعد حوالي اسبوعين بتطلع الغاز. وبعد الغاز ده لما التانك هو عباره عن تانك. التانك ده لما بيفيض، لما الروث بيبقى زياده فيه بيطلع مع البكتيريا ومع الميه ومع الكلام ده كله بيتحول لسماد طبيعي. السماد الطبيعي هو اللي بيتحط هو اللي بيتزرع بيه الارض، طبعا احسن من السماد العضوي بمراحل. فالسماد العضوي غالي طبعا ومكلف والكلام ده كله. فالراجل بيقول لك حوالي كان بيدفع 200 جنيه، احنا وفرنا له 200 جنيه دول، هو وفرنا له مصدر غاز يستخدمه في بيته بدل غاز طبيعي من غير ما يدفع ولا مليم. بلس ان احنا وفرنا له سماد يزرع بيه الارض، سماد يقدر يستخدمه في الارض احسن من السماد اللي بيشتريه وبرضه بيكلفه فلوس. بنعمل فولو اب مع المهندس حوالي كل اسبوعين بالتليفون، بنتاكد ان كل حاجه سليمه، مفيش مشاكل من الناحيه الهندسيه، يعني ان الغاز ما بيوقفش، ان السماد زي ما هو موجود. بنتاكد متابعه اليونت نفسها. نتابع بقى مع الراجل نفسه، بنروح له مره كل شهرين تقريبا. بنتاكد برضه ما عندوش مشاكل. الغاز زي ما هو بيوصل، هو طول ما هو بيحط الروث في اليونت بيطلع غاز. فهو ان شاء الله يعني مش هيبقى فيه مشاكل تواجهه في الغاز طالما بيحط روث. فاحنا فاهمين طبعا الكلام ده، وبنتابع برضه معاه لو في مشكله في الغاز، في مشكله في السماد. بنشوف برضه بيعمل ايه في السماد، بيبيعه ولا بيزرع بيه الارض ولا بيعمل ايه. بنتابع معاه لو محتاج حاجه، لو عنده مشاكل في اليونت او حاجه، بنتابع معاه كل شهرين تقريبا، بنروح له مره. الموضوع بس استلمه ان هو ينتشر. الموضوع لسه مش منتشر قوي. لازم نحاول احنا يعني كناتس اس تي او كناتس عامه ان احنا ننشر الموضوع. بلس ان لازم طبعا الدوله تساعدنا، بس احنا بنشتغل من نفسنا الاول لغايه لما الدوله هي اللي تاخد خطوه. بس الموضوع بس سستينبل ان احنا ننشر الموضوع لاكبر قدر. القرى فعلا احنا عندنا مشاكل غاز اصلا، يعني في مناطق في القاهره عندها مشاكل غاز، فما بالك القرى دي عندها ايه. الناس فعلا يعني محتاجه غاز، محتاجه مصدر غاز، محتاجه تعيش حياه. يعني دي ابسط حاجات في الحياه الادميه، يعني عشان ليهم ابسط حقوق ليهم. فمحتاجين ننشر الموضوع اكتر، محتاجين نهتم بالموضوع اكتر عشان نقدر نوصل لاكبر عدد ممكن، وكده نبقى قدرنا نحقق سستينابيلتي في الموضوع.